قد ايه ثروتك تقدر؟ ثروتي هلا بجماعة اليوم كنت في المالية، جماعة المالية بعدين بالحقولي في الضرائب، ما فيني أقول كيش. تقديريا؟ ما فيني أقول تقديريا، وما بيهمني شيء. 5 مليون دولار. اسم الله، الله يرزقك. هل هي انه كاش املاك؟ املاك اكثر ما تكون كاش، املاك، بس املاك من الوالد، مو يعني الاملاك اللي اجت من الجد نصها البلدية مسيطرة عليها وما دفعوا لنا حقها لهلا، ونص الثاني يعني ما بعرف كيف من البابا، بس املاك جدي نصها ضاعت. مين أهم برأيك، ميادة الحناوي، سيدة ميادة الحناوي، أم صباح فخري تاريخا؟ هلا ست ميادة أنثى، صباح فخري مع حفظ الألقاب ذكر، فهي تاريخا أنا عم بس تاريخ صباح فخري يا أخي، يعني نحن ما في حدا بيختلف عليه. صباح فخري بالنسبة للحلبية صباح فخري رقم واحد، بس بالنسبة للوطن العربي ميادة الحناوي رقم واحد. إن لم تكن يعني في ناس في بلاد عربية بيعرفوا صباح فخري وبحبوا صباح فخري، بس ما بيسمعوا، بس بيسمعوا ميادة الحناوي. إن لم تكن مطربة الجيل، نعم، شو اللقب اللي بتعطيه لست ميادة الحناوي؟ مطربة الأجيال إذا ما كانت مطربة الجيل.